السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد ما شفنا ان انتروديكسيون على لونغاج ASP.NET، في هذا الفيديو غنشوفوا كيفاش نديرو نكريو اون بروميير باج اون ASP.NET. كما كتعرفوا كنخدم بميكروسوفت فيزيوال ستوديو اللي هو برودوي كيدعم لك بليزيور لونغاج ديال تقريبا تو لي لونغاج ديال ميكروسوفت. دونك غنستعملوه دابا نوريكم كيفاش ديرو تانستاليوه و اون لien pour télécharger ce vidéo. آه عفوا هذا اللوجيسيال. باش نكريو دابا ان بروجي اي اس بي عندنا بليزيور ميثود. نمشيو نوفو بروجي، نعزلو ويب، نعزلو هنا البلاتفورم اللي باغيين كنعزل 365. كنعزلو ابليكاسيون ويب اي اس بي دوت نت، ولا يمكننا نمشيو من هنايا تاهي نوفو بروجي ويب ابليكاسيون اي اس بي دوت نت، ولا نمشيو من هنايا كنمشيو ليها واش كيسبيسيفي هنايا الاختيار البروجي اللي باغي. هنايا سيت ويب كنعزلو على اللونغاج اللي باغيين. كما كتشوفوا كاين الفيزيوال بازيك، كاين سي شارب، انا عزلت سي شارب. هنا كنعزل البلاتفورم اللي باغي، هما كيتبدلو اختيار على حسب البلاتفورم. كنعزل سيت ويب اي اس بي دوت نت. هنا كنعزلو باركوريو، هنا فين الشومان فين باغي نحطوه. انا بخلي الشومان باغ ديفو في كاين في لودر اللي مانستاليه منين تانستالا مع الفيزيوال ستوديو، كيتانستالا واحد الشومان باغ ديفو. هنا كنجيو كنسميو البروجي ديالنا. هنا عندنا ويب سايت نسميوه باغ اكزومبل اس تي ار اي تي دي اي اندرسكور تيست. نقولها اوكي. هنا كما كتلاحظوا كيتكريا لنا واحد 4 ديال لي فيشي. كاين اب داتا، هادو باغمي لي فيشي بار ديفو اللي كيكونوا هما كاين بين اب كود ادات. دابا نطرقوا لهم ان شاء الله في دروس مقبله. انا كاين هنا اب داتا، هذا كيصلح ب ادو دوت نت، يعني لي ترانزاكسيون، يعني اي حاجه كتندار مع الباز دوني. كاين واحد دوسي سكريبت كنوجدو فيه لي 3 دوسي جي كويري. هذا واحد لونغاج تا هو باغمي لي لونغاج ديال جافا. دابا نطرقوا لهم نتوما ان شاء الله في التوتوريالات مقبله. كيخي لك واحد ويب كونفيغ، هذا واحد الفيشي فيه لي زانفورماسيون على الباج، بعد لي كونفيغوراسيون على الباج. وهنايا الباج بار ديفو اللي هي اندكس كما كتعرفوها، هذه اندكس بوين اي اس بي اكس كما كتلاحظوها. كاين 3 د لي سيكسيون، كاين ديزاين كما كتلاحظوا هنايا كيمكن لك ترسم فيها. المهم الباج ديالك ويب حنا ما كنفضلوش دابا نرسمو ديزاين، كنفضلو نخدمو سورس. وكاين ايضا فراكسيوني، يعني الكود كتكودي الفوق وكتشوف الريزولتا لتحت. انا كنفضلو نشوفو هي سورس. دابا كما كتلاحظوا تكريا واحد الكود، جينا واحد الكود بار ديفو مع الباج. هما كما كتشوفوا هادو لا باليز اي اس بي. كما كتشوفوا واحد فون واحد الكود باج لانجويج. انا هنايا كتسبيسيفي اللونغاج اللي باغي تخدم به. انا اوتو ايفنت رايت اب يعني ترو. هنا كود فايل ديفو السميه ديال لاباج ديال الكود بيهاند ديالك اللي هي هادي لو بغيتي تخرجها من هنايا ديفولت بون اي اس بي اكس. وكاين ايضا انيريت ديفو، يعني ملي كتيريتي انيريت كاينه في الفي بي، وكنشوفوها دابا هنا حتى في الاي اس بي. هنا ملي كتيريتي الباج كنديروها، ملي كتيريتي هنا بعض المرات كنديرو اوبجي. دابا نطرقوا لهم ان شاء الله في دروس مقبله. دابا كما كتشوفوا كرينا هنا عندكم واحد الفورم. هذه كما كتعرفوا يعني فورم هاش تي ام ال. كما كتعرفوا هنايا خلاص كود باغ ديفو، ولكن عندنا واحد جوج ديال لي زاتريبيو اللي كيكونوا في وسط لي باليز. هادو كيتسموا لي باليز. دابا هادي باليز ديف، هادو كيتسموا لي باليز. في وسط لي باليز كاين لي زاتريبيو، كاين جوج لي زاتريبيو تقريبا غنبقاو نشوفوهم في لي باليز كاملين، اللي هما الاي دي يعني السميه ديال الباليز اللي غتبقى اللي بها باش تبقى ديفلوبيها. وكاين رينيت سيرفر، يعني باش هاد الباليز ديالك كتتخيطا دو نيفو سيرفر. بسم الله الرحمن الرحيم.
خلينا نبداو. انا نشوفوا واحد بتيت اكزامبل ديال اون باج اي اس بي دوت نت. ما كتشوفوا ندير واحد سبان اي دي، نديرو بحال دابا سبان 1 رونيت سيرفر. شدو كنجيو في وسط سبان كنديرو بحال دابا ويلكم، ولا بحال دابا اس تي ار اي تي دي اي باغ اكزومبل 1 تي دي اي. غارديها كنجينيريو الباج كما كتشوفوا، ما كاين حتى شي ديفو. دابا نديماريو الباج ديالنا، يمكن لك ديماريها نديماغي ديبوغاج، ولا كنمشيو للباج ديالنا كنبركو. هنا كاين اختلاف واحد اخر هنايا، افيشي دون باج ويب. هنا كما كتشوفوا تفتح واحد السيرفر، كيتكريا واحد السيرفر اوتوماتيكمون مع لانستالاسيون ديال فيزيو ستوديو لوكال هوست. كيفتح لك واحد الباكي كما كنقول حنا، كيبوانتي على واحد البورت ب 20093، وهنا السميه ديال البروجي ديالك. كما كتلاحظوا ها هي باج ديفو بون اس بي اكس، وهذا الكود اللي كتبنا في السبان ديالنا اس تي تي دي اي. هذا الاختلاف الاول. الاختلاف الثاني هو ملي كنمشيو عفوا لهنايا لونغل، كنمشيو عفوا لهنا بحال دابا كنديرو ديماغ ديبوغاج. كيعطيكنا واحد الموديفيكاسيون في، يعني شاك فوا كدير ديبوغاج كتكونفيغورا لك الويب كونفيغ ديالك. هادي مزيانه حقاش ديما كيبقى الويب كونفيغ ديالك اجور. هاي تفتح لك واحد الباج ويب، ها هي كما كتشوفوا. ولكن في هاد انطلاقه مع الديبوغاج خصك فيما تطفي الباج ويب ما كيطفاش معاها، خصك لابد تجي هنايا تاغيتي الديبوغاج ديالك. هذا هو الاختلاف اللي كاين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.